بسم الله الرحمن الرحيم. घर से निकलने की दुआ। बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाह, لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. घर में दाखिल होने की दुआ। اللهم إني أسألك خير المولد وخير المخرج. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا. اللهم إني أسألك خير المولد وخير المخرج. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا. بسم الله الرحمن الرحيم. घर से निकलने की दुआ। بسم الله तवक्कलतु अलल्लाह, لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. घर में दाखिल होने की दुआ। اللهم إني أسألك خير المولد وخير المخرج. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا. اللهم إني أسألك خير المولد وخير المخرج. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا. بسم الله الرحمن الرحيم. घर से निकलने की दुआ। بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. घर में दाखिल होने की दुआ। اللهم إني أسألك خير المولد وخير المخرج. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا. اللهم إني أسألك خير المولد وخير المخرج. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا. صدق الله العظيم.